I know you feel this movement right. مساء الخير، تعالوا نسوي فطيرة لأول مرة أجربها بحياتي. يعني اجتهادي. أولا حطيت ملعقتين طحين جوز هند، ملعقتين جوز هند، وراح أضيف كوبين طحين، سكر ملعقة، رشة ملح، زبدة نص قالب، بس نوعيتين زبدة، فأنتم براحتكم شنو تحبون تستخدمون. ضفت نكهة خريف لأن هسه احنا بالخريف، ضفت قرفة، زنجبيل، وكركم، جوزة الطيب. شوفوا ضفت مي بدت شوية تتماسك، يعني المي حسب ما تشوفون انتو العجين. شوفوا شلون صارت عندي، تشوفون؟ هسه راح اضيفها بالكاسة وابدي اعجنهم بداية. اتمنى اوصف لكم الريحة تجنن. هنا الحشوة مالتي حتكون تفاح وكم قطعة ليمون وزبدة، وراح اضيف لهم سكر. اوكي يا حبايب، جهزت وشوية حطيت عليها مربى وحشيتهم الحشوة كاملة، وهسه حندخلها على الفرن على حرارة 180. اوكي الغاليين صارت جاهزة بالسباعة واللي جمعها، طبعا الريحة لا توصف. فكتبوا لي ايش رايكم، جربوها وما راح تندمون، تموت. باي.